السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في تتم الدرس تاع لا كونسوماسيون وغندوزو لي كريتيك ادريسي على فونكسيون دو كينز. وانتوما عاقلين ان كينز تشجع لا كونسوماسيون ا كور تيرم، c'est-à-dire elle se base sur le revenu disponible courant، واللي غيعرضوه راه غادي يكونوا بطبيعة الحال تشجعوا لي بارن. ومع اول ايكونوميست تعرضوا اللي هو بيغو في 1937 avec effet Pigou, la effet d'encaissement réel. Pigou suppose au fur et à mesure que les prix augmentent, la valeur des encaisses réelles diminue et par conséquent la consommation diminue. نشرح لكم اكثر. فاش نتوما تعرفوا شنو هي بطبيعه الحال الانفلاسيون هي فاش تطلع الثمن بزاف تاع بزاف تاع لي برودوي. تما الانفلاسيون بزاف تاع البرودوي. وانا الا شفت كو لو نيفو كاع تاع البرودوي طلع بقى غادي طالع راه ما باقيش غادي نخرج الفلوس من جيبي باش نشري هادو. وانا في مثلا جيت دابا خليتها ب 8 دراهم لقيتها ب 20 درهم، راه ما غنشريش، غنخبي فلوسي. من نخبي فلوسي سي ان نيبار و بار كونسيكونس راه لا كونسوماسيون se diminue. Sinon, l'inflation augmente le taux d'épargne, c'est-à-dire je renonce à un achat actuel, présent, pour un achat futur, pour une simple raison. J'espère que l'inflation soit maîtrisée. مزيان. نشرحوا شناهي la valeur réelle اللي هو البروت en tenant compte de l'inflation. valeur réelle مثلا تاع باقي تعقلوا في داك العام 2016 نورمالمون البيض راه درهم وقل، او البيضه ولات ب 40 ريال، راه هذا هو لا فالور ريال. وكاين عندنا لا فالور نومينال هي هذاك الدرهم شحال تسوى نورمالمون البيضه في العادي، هو البروت لا فالور بروت موان لي. ندوزو دابا ليكونوميست الثاني اللي تتعارض مع كينز واللي سميتو ديزونوري. المهم سميتو معقده شويه، سمحوا لي. ديوزنوري في 1949 اللي جاب لينا افي كليكي و افي ريفونو ريلاتيف. حنا الفكره الجوهريه مع هاد السيد هي راه تنديرو دي كومباريزون باش نكونسوميو، ماشي تنعولو غير على لو ريفونو كورون ديسپونيبل. كما قال هو افي ريفونو ريلاتيف. Le niveau de consommation ne dépend pas seulement du revenu courant disponible, mais aussi de deux facteurs. Firstly, du revenu le plus élevé pendant une période précédente pour défendre un certain mode de vie. شنو هو هادشي اللي قلت دابا؟ نعطيكم اكزامبل باش تفهموا. Une femme était bourgeoise. واحد المراه كانت برجوازيه ولاباس عليها مولفه غير على داكشي الغالي ولي مارك دو لوكس وداكشي، واحد نيفو دو في تري إليفي، وتزوجات بواحد لوفريي، نزلات من الفوق نزلات، يعني ما غيبقاش عندها لا بوسيبيليتي باش تشري داكشي اللي تتبغي. غتبقى ديما تقول راه فاش كنت انا برجوازيه لاباس عليا كنت تنشري هادي وتنشري هادي، ودابا انا ما قدرتش انا نشري هادشي راه غالي. فهمتوا؟ تبقى تنادم مع الحال. Le deuxième point, les dépenses de consommation. C'est bon. Les dépenses de consommation des autres consommateurs qui appartiennent à une classe sociale remarquante. وهنا تيبان لينا افي سنوبيزم ولا الاوستونطاسيون. مثلا تتولى عندنا قاعده في المجتمع، وراه هاد السيده تتكونسومي غير لو بارفان ديور، تتولى واحد طبقه كامله تتكونسومي غير ديور، لو بارفان ديور. تتولى قاعده اون نورم، ce qu'on appelle le benchmarking. هو تنديرو شي حاجه تتولى قاعده تالمون هي غاليه وما عرفتش داكشي ما تستعملوها بزاف الناس، حتى انا تنولى نستعملها، تنبغي نولى بحالهم، ننتمي للطبقه تاعهم. نكملوا مع ليكونوميست الثالث اللي تتعارض مع كاينز في الهضره تاعو اللي هو مودي غلياني.
Modigliani 1963. Il partage la société en trois ménages principaux اللي هما la jeunesse, la vie active et la vieillesse. Modigliani a un horizon fini وهانتوما تعرفوا من بعد علاش فيني. ندوزو اول étape اللي هي la jeunesse. On trouve que la consommation est supérieure à l'épargne. C'est tout à fait évident. Parce que durant cette période, normalement, les gens étudiants ne travaillent pas. غادي نكونسومي مثلا انايا دابا مثلا في مرحله تاع لا جونيس تنكونسومي اكثر ما تنيبارني، ما عنديش دخل مدخول خدامه تنشدو باش ماشي هكا سمحوا لي. المهم تنكونسومي كثر. جو سوي انتريسي بار دي تروك كوم سا، نشري الحوايج. نتوما عارفين لي جون اش تيديروا التقليد الاعمى، هذا عنده طوموبيل تانا نشري طوموبيل. المهم تنكونسومي كثر ما تن ايبارني. تندوزو لا في اكتيف. on trouve que l'épargne est supérieure que la consommation parce que la mentalité a changé. تنولا نفكر دوير زمان. Donc l'individu épargne pour faire face à l'imprévu et aux aléas. داكشي اللي قلت لك تنولاو نفكروا في الدارجه في دوير الزمان. يا الله يستر نقدر نطيح مريضه، يخصني نمشي للكلينيك، عطا الله. المهم دوير الزمان. La vieillesse. On trouve هنا que la consommation est supérieure que l'épargne. علاش؟ حقاش l'individu شد لا retraite تاعو، واش غيبدا يدير؟ غيبدا يكونسومي في l'épargne اللي وفروا طيله الحياه تاعو، غيبدا يكونسومي فيه حتى ما يفرشكو كامل، ما تبقى فيه حتى ريال. ويعني ما بقاش ليريتاج بحلورت. هادشي علاش قلت لكم عنده ان هوريزون فيني. صافي انا دير بحال هذاك النمله والصرصار. النمله شدير راه الصيف كامل وهي تجمع لا في اكتيف تاع هذيك، وقيت الشتا نقدروا نقولها انا هذيك هي المرحله تاع لا فييس تاعها وتتبدا الكونسوماسيون. مع رابع معارض اللي كاين هو فريدمان 1957 اللي الفكره الاساسيه تاعو هو لو ريفوني permanent qui va conditionner la consommation de l'individu. Le revenu permanent هو كاع لي ريفوني اللي تنتوقع نجمعهم طيله حياتي y compris ليغيطاج. يعني دخل فيهم حتى الورث اللي غادي الورث اللي نقدر نشد. مثلا انا راني خدام وتنشد ان ريفوني، هذاك الريفوني راه داخل في الريفوني بيرمانون، وانا عارف ان واحد الشخص راه على فراش الموت وانا غادي نورث من عنده، هذاك الورث حتى هو ندخلو في الريفوني بيرمانون تاعي. صف سمعوا mais il écarte tout revenu transitoire، شي حاجه او هازار اللي ما متوقعش انني ناخذها. ويلي حماريت. فريدمان انايزون انفيني حقاش تدخل ليغيتاج. حاجه مهمه. فريدمان اي موديغلياني دون une importance pour le revenu courant mais Modigliani n'intègre pas l'héritage dans le revenu courant. هذا هو الفرق. موديغلياني ما تيدخلش ليغيتاج في الريفوني كورون والاخر فريدمان تيدخلو. تشوفوا هاد لو شيما اللي هنا، هاد لو شيما راه دارو موديغلياني، ولكن كما تلاحظوا ان لا كونسوماسيون راها ستابل. علاش لا كونسوماسيون ستابل عند موديغلياني؟ لقاش موديغلياني عطى اون غراند امبورطونس على بار اللي هو هنايا اون بلو. وحنا عارفين اصلا في المات راه لا بغينا ندرسو جوج تاع المتغيرات راه وحده فيها ضروري ما تكون فيكس ستابل. داكشي علاش هنا موديغلياني خلى لا كونسوماسيون ستابل. ونتمنى تكونوا فهمتوا الدرس على كونسوماسيون. نتلاقاو المره الجايه في لانفستيسمون. ما تنساوش ديروا لايك اند سبسكرايب، ولا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تخليوها ليا في الكومونتير وانا نجاوبكم. سلامه.